سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. الفيديو هذا يلقاكم بصحة وعافيه ان شاء الله. كما راكم تشوفوا جبت لكم les brochettes تاع الدجاج، يجوا بنان بنان وشابين، وكما من داك الواحد يبدل شوية، surtout الخميس la fin de semaine الواحد يبغي يخرج من داك الروتين تاع المراقي وتاع. ما نطولش عليكم، نبداو في المقادير وطريقه التحضير، وغادي نقول لكم بلي الا ما درتوهمش راكم راطيتو بزاف. ما تنساونيش بال j'aime وتعليق شباب. نبداو. هنا عندنا les épices، عندنا سكنجبير، الملح، فلفل كحل، فلفل عكري، وشوية تاع طماطم مصبره. عندنا ربع مغارف تاع الزيت وثلاث مغارف تاع الخل وحبه بصل تكون متوسطه وزوج سنات تاع الثوم. هنا نروحو نقضبوا الدجاج تاعنا، نقطعوه طرف طرف صغار، مهم يكونوا مكعبات. نزيدو هذوك ربع مغارف تاع الزيت. راني ندير في.